واش مقادين مقادين. Hey guys, مرحبا بكم في نوفيل فيديو. شعري مخربق نشوفوا. اوكي. Hey guys, مرحبا بكم في نوفيل فيديو. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في بيناتنا. You show me. Alors, بحال اللي شوف لو تيتر اليوم سي با ان فلوغ، سي اون فيديو هكا فاس كام، حيتاش عرفتي ما درناش ان ايفاكو من ملي كنت في غوان. دايره بزاف د الوقت بعدا ديجا فوزافي بوكو ترو دو كيسيون اي اون بلوس تزادوا بزاف ديال الناس جداد اي كي يجي ناس جداد يجي الناس ما تعرفونيش بزاف اي كانوا بزاف ديال لي كيسيون. دونك درت لكم ان بوست اول مره غنستعمل بوست سور يوتيوب، دونك درت لكم ان بوست سور يوتيوب وقلت لكم شنو هما لي كيسيون اللي تبغيو تسولوني. اي جي با مال دو كيسيون بزاف ديال لي دومين، بزاف ديال زعما ماشي كلهم على حاجه وحده. دونك غادي نحاول نجاوب على لو ماكسيموم في هاد لا فيديو، والا بقاو حوايج اخرين بيتيتر اون اوتر فيديو دابا شهر شهرين بحال هكا. جو كخوا كو غادي نبقاو نديرو هاد لي زيفاكو هكا مريره ما نغيبش عليكم بحال هاد المره هادشي بزاف، حيت فوالا لي كيسيون بعض المرات كنجاوب اون كومونتير، بعض المرات الناس عندهم دي كيسيون اللي واخا تنجاوب على واحد في الكومونتير مازالين دي كيسيون حتى اخرين. دونك بحال هكا نبداو نديرو مريره في شهر ولا شهرين نديرو اون ايفاكو نجاوب على فو كيسيون كاملين. الوغ انا درت مون تليفون فيه لي كيسيون وغادي نبداو نجاوبو شويه بشويه. الوغ اول كيسيون كانت هي شنو هما لي بريستاتير ولا شكون هما لي بريستاتير اللي كانوا في العرس. شحال هادي الوغ شكون هما لي بريستاتير اللي كانوا في العرس، لي فيديو في العرس اون جينيرال. دونك اول حاجه كانت النقافه هي رجاء الذهبي، سي نقافه معروفه في فاس، واحد السيده اللي واخده الحرفه من صون غير غران لسا غران يعني سي ان تروك اللي غادي في لا فامي. دونك فوالا هي اللي كانت في الحمام هي اللي كانت في العرس، وهي اللي درت في الخطبه اوسي الا كنتو عاقلين. دونك سي نقافه ديال لا فامي، هي اللي درت العرس لماما اي طو. دونك سي كيلكان دو كونفيونس، سي كيلكان دو واق اوسي، عندها دي بيس دي بيبيت. الوغ بور لو تريتور وي هادو كلهم اللي شوفوا لي بريستاتير كلهم اللي درت في العرس هما لي بريستاتير اللي درت في الخطبه. داكشي علاش ما جابي زعما هي الغلط مني كان خاصني نقولها. مي بون جي با شانجي ديكيب، بحال كنقولوا اون شانج با اون ايكيب كي غاني. هادو كلهم ناس بروفيسيونيل حمرونا وجه في الخطبه. دوكو اون ريفي اون شوازي زعما نفس الناس في العرس. دونك بور تريتور سيتي تريتور بن حود، pour le jour c'était Karim Elbar, pour اشنو واحد اخر كنكونوا pour le gâteau. هاد المره لو gâteau n'a pas eu vraiment وقع فيها الحال واحد شويه، مي لو gâteau n'a pas eu vraiment son moment. عرفتي واحد الكاطو كان لا مذاقا لا شكلا il était trop bien ديال الحقيقه. مي راكم عارفين مع كان الكوفر فو وداكشي دوكو التالي الكاطو في التالي زعما ديال لا روب بلانش وداكشي الكاطو سيتي ان تي بو هكا مزروب. ما ندير لكم كلكو بتي فوتو الا لقيتهم ديال لو كاطو هنايا، مي سيتي بحال ديما مدام من كيران. هذيك السيده سي ان امور كنديرو درتها في لانيفرسير ديالي اللي كان قبل العرس بشويه. سي كيلكان اللي كيعرف راسو اش كيدير، بروفيسيونيل، كيسمع فريمون الكليان ديالو اي كروي موا كيما كتخيلوا الحاجه وكيما كتشرحوها لها تديرها which is what I want. Voilà. Alors pour la coiffure ou le maquillage, pour le maquillage درتو عند ناديه القرش. هو شنو كندي بار ولا كندي ستور ولا كندي شنو سميتو ما عقلتش نقول لكم، مي راه معروفه في فاس ناديه القرش. فوالا كاندي بيوتي، سمحوا لي كاندي بيوتي هي ناديه القرش. بون elle m'a fait un maquillage assez chargé انا pour زعما pour mon goût parce que في الخطبه درنا ان ماكياج تقريبا ما تيبانش. فوالا اي pour la coiffure c'était سميه. انا ندير لكم لو كونتاكت ديالها هنايا. فرانشمون elle m'a sauvé la vie parce que درتها جوغ عندي في الدار. دونك كانت معايا بدلات لي كوافور اي انا جاتي ايبر ستريسي على ديك القضيه ديال تبدا لي كوافور خفت نتعطل وداكشي. دوكو الا في سون ماكسيموم مسكينه مع داك الصهد واحد كان فريمون داك الويكاند كان الماكسيموم ديال الصهد فاس. دونك الا في فريمون سون ماكسيموم اي ايتي تري جونتي، كانت كتضحك معايا وداكشي كيسيون دو واحد شويه تبرد عليا وداكشي. اي لاكومبانيمون درتو اوسي معنا ديال القرش، جات ندير واحد البنيته هكا باش بدلات لي الميك اب وداكشي. وصافي جو كخوا كون ا في لو تور ديال لي بريستاتير. بوغ الورد انا في فانيدا
اون افي هكا الهبطه ديال الدروج، اون افي ان ارك على برا باش تصوروا الناس الا بغاو تصوروا في الجرده. اون افي اوسي واحد الابا مع لا غوب و صوبلي الوريدات ديال لي في دونور اي البوكي ديال الورد. سيتي كلهم دي فلور ناتوريل، حتى هو بروفيسيونيل حق الله. داكشي اللي درت معاه داروا لي افيك اون كاليتي اكسبسيونيل. ويلي الوغ بور لي فوتو هي لا بارتي لا بلوز امبورطونط في العرس بحال ديما راكم عارفين، حيتاش واخا يدوز الوقت خاص التصاور تشوفوهم. درت العاشوري الوغ هو اللي درت في الخطبه ديالي بحال ديما. اي الا مشيتو عند العاشوري بغيتو الحفلات ديالكم الحمد لله. الوغ قلت لكم الا بغيتو العاشوري سيروا انه طلبوا سيمو. الوغ سيمو مسكين، سيمو قهرتو انا ويزيد. سيمو هو ان جان كان عندي حتى في الخطبه، واحد من البيرسونيل ديال الفوتوغراف، اي عرفتو il est à l'écoute, il est vraiment à l'écoute. et الا كنتو فايتين درتو العرس ولا ان ايفينمون بحال هكا راكم عارفين ان سيغتان مومون جوغ كتعياو كتبقى غير كضحكوا كلشي كيبغي يجي يتصور اي طون. سيمو تشوف سيمو كيبدا يقلب عليه الواحد باش يتصور ما كيلقاهش باش نقول لكم سي ان بتي بو ميشون، ولكن ان سيغتان مومون صافي كتعياو. Alors, Yaz travaille dans quoi? PS, je te trouve adorable. Merci beaucoup. Alors, j'ai eu beaucoup de questions par rapport à Yaz parce que هو le mystère de ma fin de la chaîne, parce que normalement tout le monde كتعرفوه بزاف دوزتو معايا عام، ولكن يزيد مازال ما تعرفوهش. Alors, Yaz, il est un doctorant en neurosciences, donc voilà, un doctorant en neurosciences. Alors, ton parcours scolaire de A jusqu'à Z est en travail maintenant, sinon love you and you are the best. Merci beaucoup. Alors, mon parcours scolaire, Anna, il était bumpy all the way. C'est pas un parcours scolaire très عادي, mais figurez-vous que j'ai fait 2 ans d'école d'ingénierie, ENSA. ومن بعد تنادم معايا الحال ودرت une licence en English Studies. Et je suis en train de faire mon master d'abord ça. Enfin, j'étais en train de faire mon master العام الاول درت الM1 ودابا pour le M2 وداكشي الكباله ديال الماستر je suis دابا en Allemagne. donc كنتسنى المهم هذا سؤال واحد اخر, mais pour l'instant j'ai un M1 وكنتسنى ندير الM2 ديالي. Alors d'abord t'es adorable et très gentil, merci beaucoup. Préférez-vous vivre en France ou plutôt le Maroc? Alors الحق الله انا الاكسبيريونس ديالي في فرنسا نيتي با ترو سامبا باش نقول لكم. جو سي كو كل واحد والاكسبيريونس ديالو, ولكن الا كنتو كتفرجوا في هاد لاشين غتكونوا عارفين انني فرنسا ما حملتهاش. فرانشمون جو بريفير المغرب واحد شويه فوالا على حسب داك العامين اللي دوزت. وبدات جو سوي بيزي ان تي بو باسكو العامين اللي دوزت كان فيهم الكونفينمون وكان فيهم الكوفيد وداكشي ومبقيتش كنحمل فرنسا, كنت باغا نرجع غير للمغرب. الوغ ان كونسيل بور ريستي توجور بوزيتيف, جو تادور. يلا عرفتك ديرنييرمون وشفت كاع تي فيديو ما شاء الله عليك. ميرسي بوكو سي دو سا كو جو بارل. الناس اللي جاو باسكو الناس اللي جاو اترافير لا فيديو لي فيديو ديال العرس بون كانوا دو بارتي ديال الناس ايزيتي ميتيجي. كانوا الناس اللي ما حملونيش وكانوا الناس اللي بقاو كيتفرجوا في الفيديو جبتهم لا بيرسوناليتي ديالي اللي هما اللي كنقول لهم مرحبا. دونك alors انا جو سوي با كيلكان دو بوزيتيف نهائيا, فريمون با. مي ريسامون واحد شويه ابري الزواج واحد شويه جي كومونسي ا ان تي بو بونشي فيغ نفكر ديما في الحاجه اللي بوزيتيف اون سيتوياسيون. اي الا بغيت نعطيك ان كونساي ديال شي واحد يلاه بدا يحاول يكون بوزيتيف, هي ديما في اي سيتوياسيون كانت واخا تكون كاتاستروفيك جو سي با واش كاين هاد الكلمه, ولكن ديما حاول تشوف شنو اللي عندك اللي شحال هادي انت باغيه ولا باغياه في هذيك لا بيريود اللي انت فيها. سي تو سكو جو ما عرفتش واش فهمتوني ولا لا. كاين هذه الحاجه اللي جي تروفي كو انا دابا هاد الساعه سا مارش تري بيان بور موا. دو يو ريكومند ندير دي بتي ريفلي في شعري ساشون كو جي دي شوفو بوكلي هيبر نوار. اي لاف يو يبا اي لاف يو تو. اي جادور ديما كتعيبوا عليا حيت كنهضر بثلاثه اللغات, ديما كتعيبوا عليا, ولكن راه زعما ما كتهضروا بثلاثه اللغات. ها نتوما حتى هي هضرت بثلاثه اللغات, يعني انا بحالها عافاكم دونت بي مين. مي انا الحق الله الا كنتي غادي تقابلي شعرك فريمون كنتي غتقابلي شعرك يعني دي سوان ودي ماسك وداكشي, ديما جو كونساي انا ياك قالت بلي نشوفو بوكلي عندها عندها شوفو بوكلي. ديما جو كونساي انا تيعجبني الحال منين لي شوفو بوكلي كيكونوا فيهم دي بتي روفلي عاد كيبانوا لي بوكل, ما عرفتش علاش ملي كيكون شعرك كله لون واحد ما تيبانوش مزيان. الوغ دي بتي روفلي غيجيوك زوينين, ولكن
بزاف ديال لونتروتيان، بزاف الحرك. شوفو بوكلي كي دي شوفو بوكلي دي شوفو ناشف. دونك بزاف ديال لي سوان وبزاف ديال لي سوان هيدراتون. What do you think about marriage and what are the things to maintain a good marriage? الوغ هاد لا كيسيون هي اللي كتسولني حتى هي بزاف، حتى في انستغرام فوق ما كندير شي حاجه سولوني شي حاجه كي جاك الزواج كي جاك الزواج كي جاك الزواج. جو الزواج راه عادي. ما عرفتش كي خاصو يجيني جي با كومبري. والله الا كنتو تزوجتو ديجا بشي واحد اللي ديجا كتعرفوه، مثلا انا كنعرف يدي 3 سنين، جوغ كوميم 3 سنين، ديروا مع راسكم 3 سنين وحنا كنهضروا شاك جوغ، يعني راني تنعرفو. وجو سي كو ملي كيتلاقى الواحد هكا فيزيكمون تيعيش في بلاصه وحده، بعض المرات عاد كتكتشف دي بتي تروك، ولكن سي دي بتي تروك كيما سميتهم، مي معظم الاشياء راك كتعرفو. الزواج انا جاني عادي، جاني نورمال، جاني زعما ماشي تصدمت ولا ما نعرف، جاني بحال داكشي اللي كنت كنتخايل. جوج ديال الناس كيبغيو بعضياتهم، كيتعايشوا انصامبل، كيحاولوا يعيشوا في نفس الدار بلا حرب عالميه ثالثه. تيحاولوا يكونوا كل واحد كيخليو الاخر لي زابيتود ديالو. هي الحقيقه واحد الحاجه، فاش كيكونوا لي زابيتود شويه ديفيرون، شويه مثلا كل واحد كياكل مثلا داك لي زابيتود بيزار اللي كل واحد عنده، وكيكونوا ما كيتكلاشاو، هذيك شويه صعيبه. ما الحمد لله انا ويزيد لي فوندامونتو اون ايو نفس التربيه تقريبا، دونك فهمتوا لي بازيك ديال الحياه عندنا بحال. المهم كاين بتي تروك اللي هو كيديرهم انا ما كنديرهمش، انا كنديرهم ما كيديرهمش. حاولنا قبل حتى ما نجيو نعيشوا انصوم كنا كنهضروا على القضيه بزاف، لان كل واحد عنده لي زابيتود، خاصكم تدخلوها في راسكم، كل واحد ولي زابيتود ديالو، ماشي ولا بدا نكونوا عندنا نفس الحوايج بحال، ولكن لي فوندامونطو ديال الحياه والعادي اللي كيوقع عليه الغوات بزاف يكون بحال سي تو. هذا هو الحاجه زعما اللي جاتني في الزواج هذا. مي الزواج يعني عادي نورمال، بحال قلت لكم هي سولتني قالت لي how to maintain a good marriage. حقد الله يلاه 2 شهور شويش. دونك هذا السؤال مازال ما عنديش الجواب ديالو، باسكو هاد الساعه حنايا مازالين في الهانيمون فيز، دونك يلاه 2 شهور شي شويه، دونك مازالين كاين بزاف ديال الحب، بزاف ديال لوفوري، بزاف ديال هذا. ما با يو بوكو دو كلاش ولا بوكو دو دابزات ولا شي حاجه باش نقول لكم how to maintain. اون كيسيون واحده اخرى، الوغ لا ديفيرونس داج انتر توا اي از. الوغ ماشي بزاف، حقيقه غير 3 سنين. الوغ شنو اللي خلاه يزيد يتعلق بك اكثر ويتزوج بك؟ جو فوزام تري فور. جو اذا ما كانش ديجا باين. نو مي سيريوزمون هاد لا كيسيون عرفتش جاب لي واحد كان نمشي نسولو ونجي جرى عليا واحد شويه. في الاول ضحك وقال لي الطولات الجريده كندير 157 ودير، مي سيتي لا ميم شوز اللي كنت عليها انا نقول، سي كو اون سور لا ميم لونغور دوند. قال لكم كاينين شي حوايج ما يمكنلوش يكونوا في الكاميرا، بحال هو غيخليني نقطع الطرف هذا في الكريديتين. مي بون comment t'as fait pour t'installer en Allemagne, la procédure administrative que tu as fait pour rejoindre ton mari et aussi ton parcours, sinon je t'adore, t'es trop mignonne. Je وحده اخرى قالت لي je me rejoins à cette personne pour poser la même question, comment t'as fait pour y aller si rapidement et combien de temps pour avoir le visa de recrutement. Alors هاد la question كتسول بزاف et je comprends علاش، parce que récemment avec le Covid Parce que récemment avec le Covid c'est très difficile pour un regroupement familial, ça prend énormément de temps. En fait انا la procédure ديال الفيزا راه مازال، انا راه ما جيتش بالفيزا، جيت بلا كارت سيجور ديالي باسكو كنت في فرنسا، جي ان كارت سيجور داكشي علاش انا هنا. مي مازال كنساين لو رونديفو ديالي الفيزا باش نهبط للمغرب ونطلع بان فيزا روغروبمون فاميليال. دونك لا بروسيدور اي سامبل، كتمشي كتصيفط ان ايميل سميتها لامباساد وتيقولوا لك دابا ملي يقرب الرونديفو ديالك غنصيفطوا لك ميساج. انا هادي عام وانا كنساين هاد الرونديفو مازال ما جاش، اي مازال الناس كيعيط كيساينوه اونكور بلوس. دونك راني بحالكم هاد الساعه مازال انا براسي شون فران دو غاليري ايسي، كنحاول نهضر مع الناس، كنحاول هذا والو غير جو طون. اي اون بلوس لو بروبليم اللي واقع ما بين المغرب والمانيا وشادين داكشي الدبلوماسي وداك التخربيق ما تيعاونش نهائيا. تخلينيش نبقى نهضر هاد السجاره كيعصبني. النصيحه اللي تعطي اون في دو 20 طون جو تيم. الوغ النصيحه اللي غنعطيك هي النصيحه اللي كنت غنعطي لراسي هادي فاش كانت عندي 20 طون، هي تو طون فو. عرفتي تو طون فو جو غنساي العالم، حيت من دابا 10 سنين غتكون عندك 30 عام وغتبدا ملي تكوني عندك 30 عام تقول يا ربي شنو درت في العشرينات، وتلقى راسك ما درتي حتى حاجه من غير ان النص ديال وقتك دوزتيه وانت كتفكري في فلان شنو غيقولوا، فلان ما غتعجبوش، وفلان غيقولوا فلان شنو ما درتي في الحياه. الا مشيتي عندك فلان وسولتيه عافاك شنو بغيتيني ندير، غيعطيك شنو بغيتي ديري داكشي اللي قالك هو، غيلقى مازال ما يكريتيكي. نساي العالم
فريمون سا سير غير والله العظيم سا سير غير. بقاو الواحد اصلا كيبقى يقلب كيبقى ينبش باش يشوف على ايش يهضر. دونك دو بريفيرونس عطيهم بزاف على يهضر، ما تخليهش ينبش مسكين. انا هذه هي لا فيلوزوفي ديالي في الحياه. جو مون فو بوين. الوغ واش غادا تقراي الالمانيه؟ انا بديت نقرا الالمانيه فاش كنت في المغرب. لغه جد عصيبه ساشون كو جو بار 5 اللغات والالمانيه غتكون هي السادسه. اش غنقول لكم ما حملتهاش ولكن ما عندي ما ندير. ديتها ديجا في الالمانيه ديتها ديجا في المغرب. اي دابا راني جو سوي توجور اون كور غير هو اون كور ديستانسيال باسكو مازال ما عندناش الحق نديرو دي كور بريزونسيال. دونك كنقرا اون لين الالمانيه وصافي. الوغ لي زاستوس بور ابروندر لونجلي سيل تو بلاي. بزاف ديال الاغاني فريمون بزاف الاغاني وبزاف ديال الافلام والله العظيم وبزاف ديال اليوتيوبرز والله هادوما باش تعلمت انا. الاغاني شنو كنت كندير؟ كنت كنسمعهم وكنغنيهم من السمع ماشي نمشي نقرا لي بارول فهمتي. من السمع كنحاول نعرف شنو هما الكلمات اي سا ايد بوكو والله. جربوها وردوا عليا الخبر. الوغ انا بلاصه ساكنه في المغرب بيزو. الوغ في المغرب ساكنه ما بين مراكش وفاس ولكن دوريجين فاس فاسيون. الوغ دي بوتيك فاس زوينين سبحان الله. دي بوتيك فاس زوينين ابري ابورتي يكونوا كلاس بور لي سواري. شي لعيبات سمحي لي نقول لك اختي والله الا جو سوي تري تري ديزولي ولكن والله ما كاينين فاس والو. ما كاينش هادشي فاس نهائيا. سيري الكازا سيري الرباط سيري شي بلاصه فاس بالعمى. الوغ وكيفاش تقدري تحفظي على البوكلاج كيفاش تقدري تحافظي على البوكلاج اللي عندك في شعرك. جو تيم بوكو. انا مازال غندير لكم اون فيديو ديطايي على الشعكوك ديالي ولكن كنحاول تو سامبلومون ملي يجي النعاس يكون شعري بحال هكا وعاد الخديه الا فهمتوا شغل كنعس بحال هكا بشعري فوق الخديه كله باش ما يتحكش مع الخديه بزاف. وفي الصباح شويه ديال الميها شويه ديال لا كريم بوكلونط باش كتبوكلي شعرك وكتعاودي تيدراتي شعرك كيبقاو لي بوكل. الوغ علاش سماوك حبيبه؟ شكون اللي سماك؟ PS I adore this name. الوغ انا تسميت على ما غرامير الله يرحمها ماتيرنيل. سي اون هيستوار تري توشونط. مي انا فاش كنت ان بيبي كنت اون بوزيسيون سياج دوكو بوندون لونطون ما عرفوش شنو هو لو سكس ديالي ما عرفونيش واش ولد ولا بنت. كاين ما غرامير الله يرحمها كانت مأكده انني بنت كانت كتقول لهم الا كانت بنت انا عارفاها بنت ولكن الا كانت بنت تسميوها حبيبه. دونك تسميت حبيبه اي مالوغوزمون الله يرحمها ماتت واحد 15 دو جور ابري ما خلقت. دونك فوالا سي ان برينون تري سبيسيال بور موا ولكن عافاكم تنتفشش عليهم كيما بغيت باسكو سميه ديال ما غرامير. comment tu sais que c'est la personne comment tu sais que c'est la personne adéquate. هاد لا كيسيون ما عنديش الجواب. comment you know that it's the one, comment tu sais que c'est la personne pour toi, comment tu sais que c'est l'homme de ta vie. en fait you know شي حاجه عندك لداخل كتقول لك هو والله الا هو والله الا ما كايناش اون ريزون لوجيك. كنحاول انا ملي نقول لكم انا ما كايناش اون ريزون لوجيك والله ما كاينه باسكو انا بعض المرات كنفكر على لوجيك دو لا شوز بزاف الله يهديني ولكن ما كايناش اون لوجيك والله. كنحسوا بها لداخل اي سي كيفاش نتوما كتحسوا ملي تيكون هاد لا بيرسون معاكم اللي يمكن لها تجاوبكم واش سي لا بيرسون او با. شحال عندك من خوتك؟ عندي ان سول خير اللي هو انا بلا شعر كيشبهني بزاف غالي وعنده 18 عام 18 ولا 19 ما عرفتش كيكبر دغيا فريمون كيكبر دغيا. الوغ لا ديرنيير كيسيون اللي هي واش درتي الفاكسان؟ لا غادي نديرو الخميس الجاي اي جو فو فلوغي ليكسبيريونس عرفتي مخلوعه ان تي بو ولكن اون فيرا. و صافي هادشي اللي كاين. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. حاولت نجاوب على الاسئله ديالكم كاملين. جو سي طولت عليكم ولكن خاصني نجاوب عليهم كاملين. وصافي هادشي اللي كاين. نشوفوا ان شاء الله نهار الاربعاء and here is all the love the kisses and the hugs for you guys. Bye.